بس ما تقدر لك. اذا بيكم خير اخوال وعمامه بيكم حظ، خلنا نتضارب، يا زوجوني نتضارب. ايش يقدر يزوجك؟ وعلى هجم بيوت. هو يقدر يزوجك. سوى عابس. ايه. عابس ايش سوى؟ سوى. اصح لبيك يا حسين وبارك، لبيك يا حسين. ها. واحد بحالك لا واحد يعترف فيه. وعلى ابن ابي طالب الصون الاوادم مال حاجة 14 شبه، وعلى طايحتكم اشتغلكم بالنار حالك، ما خل لا سيارة لا حلال لا مال لا سيارات. انا اخوك. زين صالح، هاي الزلم تشرد قدامك. اداعي. هذا اداعي. هذا تشرد، هذا تشرد؟ لا تستبعدونها. ايه. لا تستبعدونها. لا بالله ما نستبعدها. وعلى دور على الشر ادوار. اشتري شرايط، اشتري شرايط، ما في الشر اشتري شرايط. فصير اوادم لا تنكرون حقي. خوال عمام كريمات طعيمه. غصبا على شارب كريم يزوج. لا ماكو، مو مجرب. غصبا على شارب كريم يزوج. انت ما تطلع. انا عندي بنات خوال، إيه. عندي بنات عمام، إيه. غصبا عليهم 14 شاب الحاج يزوجون. والله بنات عمامك غصبا عليهم وحاج. بنات عمامك عرسك كلهم، وبنات خوالك عرسك كلهم. وعلى ابن ابي طالب يجي يوم إيه. اخذها تتجمع كلها. شلون؟ زين صالح. وعلى من اعتمد حتى تبقى اخذها. صالح صالح. عافية والله. واشتغلهم بالنار حرق. عيناك والله. اسمعني اسمعني. ما اخلي السيارة ما احرق، ما اخلي البيوت ما احرق، ما اخلي غلا ما اذبحها. ونعجات ناصر. اصير مثل راس الله يص، اخذ كلها طالب من العرب. ولا كنا عياك. والله العظيم. ونعجات ناصر بتذبحها؟ ها؟ اذبح اذبح لعمك اذبح. لا تستصغروني. يا مستصغرك صالح. وعلي لا تشوفون النار الحمراء غصبا عليكم الصدق. شوف هذاك. جرعة ودي. شوف لا راوت اللي في عندنا الا في شيء. مش انا يشوفوني ساكت. في مثل مش انا يشوفوني ساكت. إيه. كبركم العباس اقدر اخليها تتجمع كلها. آه. شو تسوي؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. ها صح، لبيك يا حسين الضرب وياها. انا اخوك. شلون عابس؟ آه. عابس؟ دقوا دقوا.